السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله حنعمل مع بعضنا وصفة صفوف كتير طيبة وخفيفة وحتكون سريعة لأنه حنعملها بالمايكروويف. حنبلش أول شي بالمكونات الجافة. حطيت أنا نص كوب طحين، نص كوب طحين فرخة اللي هو السميد الناعم. برجع بنحط فوق منهم ملعقة صغيرة بيكنج باودر، وبيكونوا هول المكونات الجافة بنخلطهم كلياتهم مع بعضهم. نرجع بنبلش على جنب، بنحط نص كوب سكر وفوق منه نص كوب مي سخنة وملعقة صغيرة كركم أو العقدة الصفراء. بنحطهم كلهم مع بعضهم وبنحركهم إلى أن يذوب السكر معنا. هون تأكدنا نحن أنه السكرات دابوا. نرجع بنضيف فوق منهم ربع كوب زيت نباتي وربع كوب لبن اللي هو الزبادي. بنضيف المكونات السائلة فوق المكونات الجافة وبنخلطهم كلياتهم مع بعضهم منيح. هي ذات الوصفة إذا ما بدكم تعملوها بالمايكروويف أو ما عندكم مايكروويف بتقدروا تعملوها بفرن عادي. هلأ بعد ما نحن خلطنا المزيج مظبوط، حطيته أنا بصينية بايركس اللي هي خرج إنها تفوت على مايكروويف. بظبطهم بصينية، برجع بعدين بفوتهم على المايكروويف. بالمايكروويف بتحطوه على أعلى حرارة. أنا عندي أخذت 4 دقايق. ممكن هالوقت يختلف شوي بين مايكروويف وآخر حسب القوة تاعت المايكروويف. المهم نحن إنه لما نظهر الصفوف إنه يكونوا يعني نحط فيه هيك سكينة أو عود خشب ويطلع ناشف. أنا رجعت حمرت شوية الصفوف من فوق وحطيت عليه شوية قطر هيك لحتى يعطيه طراوة أكتر ومسحتهم مزبوط. مثل ما شايفين هون الصفوف كتير بيطلع طيب وطري جدا جدا وخفيف وسهل، ومثل ما شفتوا يعني يمكن تحضير كله على بعضه مع الطبخ بياخد شي 10 دقايق. بنصحكم انكم تجربوا الوصفة، ما بتندموا. صحتين وعافية.